اليوم راني حنديكم معايا تحويسه الشابة مع ليليان. يا جماعة الخير، اليوم je me suis dit هيا نديها تحوس. خرجنا l'autoroute لقيناها الطوموبيل شابه بزاف، قلت نفيلميها لكم بزاف بزاف شابه. المهم وين ديتها؟ ديتها لتيري بارك، لعبت شوية parce que ما نكذبش لكم ماهيش تلعب، c'est très rare وين نديها تحوس et tout، puisque راني مع الخدمة وكم تعرفوا راني نوجد واحد العفسة هكذا très importante في حياتي. المهم هنايا رحنا لقينا السينما اللي تموت عليها كانت مغلوقه، ورحنا لعبنا les jeux. donc لعبنا هاد le jeu، كانت امنيتي انها تربح زعما بوبون، ما ربحت والو. je sais pas c'est quoi l'astuce ولا le secret تاع هاد les jeux، اللي يعرف يقول لي شنو هو ال secret باش الواحد يربح البوبون. parce que هنايا شوفوا، هنا ترفد البوبون بعد لاشات هذيك اليد هذيك لاشات، شوفوا. المهم هنايا ليليان بدات تبكي، قالت كيفاش لا رفد تحكم هكذا وما حكمليش البوبون ديالي. المهم نخليكم تشوفوا واش لعبنا، ضحكنا et tout، جوزناها vraiment هايلة. ودوكا ندخلوا للدار نخليكم تشوفوا. هذا يبدا يصوني. جماعة دخلت للدار، دخلت للدار. واش طيبت اليوم؟ طيبت عشاء بزاف بزاف بنين. طيبت سباغيتي بالسلق. الناس اللي ولادهم ما يحبوش السلق ديروا لهم هاد la recette ورجعوا لي بالخبر، بزاف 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 بنينه، بزاف بزاف بنينه. درتها بسباغيتي، ما فنديها خطات بالمقارون كل خطره باش نديرها. هاد المرة درتها سباغيتي فيها شوية viande hachée، كان قعدت لي شوية viande hachée في congélateur، crème fraîche و fromage، ما درتش بزاف فروماج، شوية فروماج. هذا ما كان. وجيب بنينه تقول لكم الطابله تاعنا المتواضعة انا وليليان. وهنا المائدة المتواضعة، كل وحده طبسي تاعها، ياوخ تاعها، jus غازوز. ودرت هادي عباكم عجزت نحطهم في des verrines، حطيتها هكا parce que ليليان مسكينه حبت ترقد ميته بنعاسك، حبت ترقدي ماما ياك. ايه دوك لكم بنتي واش جابت لي، شوفوا واش جابت لي. des fleurs شابين، يا ترى من لقطتهم بزاف شابين. اللي عنده بنته دير dodo هكا قوجه طفله، دير dodo مع sa maman. ليان تبهديله، ليان. روحي درت la routine تاعي، درت la crème hydratante، وما فهمتش علاش نحلو فمنا كي نكونو نديرو غيسيل ولا. هنايا ندير واحد ال produit اللي طول شفارتين، والله يبارك طولي شفارتيه ما تقدروش تيماجينيو. غدوه ان شاء الله ندير لكم فيديو باش تشوفوها هكا في en plein، يعني هكا en plein jour. درت la crème hydratante تاعي تاع الفم وكملتها ب la crème hydratante تاعي تاع اليد البنات تاع جيني فلاور، هذا اللي دائما نهضر لكم عليه. عندي deux senteurs d'ailleurs، ان شاء الله باذن الله راني voyage نديها معايا bien sûr، هي الاولى. والاخيره. البنات تعطيكم واحد l'hydratation في les mains بزاف بزاف هايلة شابه. والحاجة مليحة عند جيلي فلاور، c'est un produit الله يبارك يمشي très très bien، en même temps زعما رخيص. La marque خمت على الجيوب ديالنا. هاوليك ال packaging، اللي حبت دير capture ولا نخلي لكم هنايا les comptes انستغرام وين تقدروا تلقاو les produits ديالهم. de toute façon راني ندير la crème hydratante في يدي، راني نديرها même في رجلي حاشاكم، و en même temps نكملها بهذيك الريحة تاعهم شحال بنينه. de toute façon même الريحة تاع la crème هذه hydratante تاع اليدين البنات قوة قوة قوه. وكي تكوني نقية هكاك وديريها وترقدي تقعد هذيك الريحة تعبق تعبق. كملتها en beauté بال brume ديالهم هذا الميني، هايل بزاف، ريحه هايله. ودوكا نروح directement نرقد، وكما قلت لكم.